حب النبي سرى في القلب فازدهرا. حب النبي سرى في القلب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في 17 من شهر رمضان من السنة الثانية من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم كانت غزوة بدر الكبرى. في هذا اللقاء سوف نتعلم جميعا ونستفيد جميعا من الدروس والعبر والمواعظ من هذه الغزوة، غزوة بدر الكبرى. الدعاء، وما أدراك ما الدعاء؟ الدعاء مهم في حياة الإنسان المسلم أيها الإخوة الكرام. الإنسان المسلم يدعو الله عز وجل في السراء وفي الضراء، في الفرح وفي الترح. بعض الناس ما يدعو الله سبحانه وتعالى ولا يتضرع إلى الله عز وجل إلا إذا حدث لهم حادث أو استوى لهم أمر من أمور الحياة، وبعد ذلك إذا أصلح الله الحال وأصبحوا في نعم نسوا الدعاء وما دعوا الله عز وجل. كقول الشاعر: صلى المصلي لأمر كان يطلبه، فحينما انقضى الأمر لا صلى ولا صام. فلذلك علينا جميعا أن ندعو الله سبحانه وتعالى في السراء وفي الضراء وفي الفرح وفي الترح. أيضا من ضمن الدروس الأخذ بالأسباب، فكان صلى الله عليه وسلم قد أخذ بالأسباب، بعث العيون، وكذلك نظم الجيش صلى الله عليه وسلم، كل ذلك أخذا بالأسباب، مع أنه صلى الله عليه وسلم كان منصورا من الله سبحانه وتعالى ويعلم أن الله سينصره، ولكن رغم ذلك أخذ صلى الله عليه وسلم بالأسباب. وأيضا من ضمن الأخذ بالأسباب القصص التي نعلم أنه أمسك غلامين وسألهما كم عدد القوم، قالوا كثير، وقال ما عدتهم، قالوا لا ندري، قال كم ينحرون في اليوم، قال 9 من 9 إلى 10، فقال إذا القوم من 900 إلى 1000. فالنبي صلى الله عليه وسلم كل هذا يأخذ بالأسباب ويعلمنا أن نأخذ دائما في حياتنا بالأسباب ولا نترك الأمر هكذا، وإن من إنسان يتسبب لأمر العطايا ولأمر الأمور التي يريدها من الله سبحانه وتعالى ويأخذ بالأسباب، وسيأتيه بإذن الله سبحانه وتعالى. التفاؤل، وما أدراك ما التفاؤل؟ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أيها الأخوة الكرام دائما متفائل في حياته. ما ذكر عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إنه يوم من الأيام ما تفائل في أي شيء من أمور حياته. إذا نحن بحاجة إلى هذا الأمر أيها الأخوة الكرام. بعض الناس هداهم الله عز وجل تحصلوا إذا أصابوا شيء من منغصات الحياة حزين ومكسور، وأنا حمو صابني كذاك، وأنا حمو سويت كذا، ولو ما سويت هذا وسويت هذا. لا يا إخوان، لا لا لا، علينا أن نكون متفائلين دائما. اعلم أنه أي شيء يصيبك في الحياة هو خير لك ولو بعد حين، كما أشار ذلك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في سيرته العطرة المباركة. الإنسان عندما يريد الإكرام من الله سبحانه وتعالى لا بد أن يتوكل على الله سبحانه وتعالى، وكذلك يصدق الله سبحانه وتعالى في كل عمل يعمله. فإن الإنسان في أي عمل يعمله في هذه الحياة من أجل الله سبحانه وتعالى ويصدق الله في ذلك الأمر ويتوكل عليه، فإن الله سبحانه وتعالى سيعطيه وسيكرمه، كما أكرم الله سبحانه وتعالى رسوله والصحابة رضوان الله عليهم عندما علم صدقهم وعندما علم أنهم متوكلون على الله أن أمدهم بالملائكة وأنزل عليهم الغيث، وكذلك أنزل عليهم نعاسا. يقول الله تعالى: إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. علينا إخوة الإيمان أن نصدق الله في كل أفعالنا وأن نتوكل عليه، وسيعطينا الله من عطاياه ومن منحه سبحانه وتعالى. الاعتراف بالجميل، زين إن أنا أشكر الشخص اللي قدم لي معروف، اللي ساعدني يوم من الأيام، أشكره وأوقف معه وأساعده وأدعو له الله سبحانه وتعالى بالتوفيق
والتيسير والقبول. هذا أمر مهم أيها الإخوة الكرام. ما لما أطلب مساعدة من شخص ويساعدني ويقف معي بعدين أنسى هذا الأمر كله تماما ولا أذكره ولا أدعو له ولا أشكر له. لا، ما هكذا علمنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. نتعلم من الدروس أمر الشورى، فإن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الغزوة، غزوة بدر الكبرى، له عدة مواقف في أمر الشورى. كان الحباب بن المنذر رأى النبي صلى الله عليه وسلم قبل آبار بدر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هل هذا أمر أو مكان أنزلك الله فيه أم هو الرأي والحرب والمكيدة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: هو الرأي والحرب والمكيدة. فرأى حباب أن ينتقلوا إلى قرب من آبار بدر ويعملوا حوضا ويشرب منه والمشركون لا يشربون، فأعجب النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الرأي. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم استشار الصحابة في أمر أسرى بدر. فلذلك علينا إخوة الإيمان أن نعمل هذا الأمر وهو الشورى في حياتنا مع أسرتنا مع أصدقائنا. كذلك أنبه على أمر أن الشورى لا تكون إلا من ذوي الخبرة. يعني عندما تستشير إنسانا لا بد أن يكون من أهل التخصص وكذلك أهل الخبرة، لأن ربما شخص ليس عنده خبرة في ذلك المجال وليس هو ما تخصصه، فلذلك لن يعطيك رأيا راجحا. علينا إخوة الإيمان أن نرى من نستشير ونفعل هذا الموضوع في حياتنا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم علمنا ذلك. هذه دروس مختصرة من هذه الغزوة المباركة، وهناك دروس كثيرة. علينا أن نرجع إلى سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونستلهم من سيرته صلى الله عليه وسلم الدروس والعبر. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.